عساك قبل الشعر للثوب النظيف. عبثا تحاول أن تكون قصيدة في عالم أعمى يجوع إلى رؤى المعنى ويحلم بالرغيف. إلهي، أعوذ بك الآن من شر نفسي ومن شر أهلي ومن شر أصحابي الطيبين ومن شر أعدائي الفقراء إلى الحب، من شر ما صنع الشعر، من شر ما كتب المادحون، ومن شر ما كتب الحاقدون. إلهي، وقد سكن الليل وانكفأت تحت صمت الظلام البيوت وأورق حزن الشوارع، هل لي إذا انكمشت داخل الجسم روحي واختبأ الحلم في صدف الدمع، هل لي خلف المدى توبة تصطفيني ونافذة تحتويني؟ إلهي، سأعترف الآن أني خدعت العصافير، أني هجوت الحدائق، أني اختصمت مع الشمس، أني اتخذت طريقي إلى البحر منفردا وانتظرت الزمان الجميل، فما كان إلا السراب وما كان إلا الخراب، ولكنني انصعت للشك، كابرت، بعثرت نصف الجنون ونصف الضمير، فأدركني ذمل الوقت، شاهدت نعشيا، خالطت أشياء لا تقبل التسمية.